سبحان الله وبحمده وتبارك اسمه وتعالى جده ولا إله غيره. يحكي شاب قصته قائلا: قصتي بدأت عندما كنت أبلغ من العمر 10 أعوام، في ليلة من ليالي رمضان، حيث كنت أخرج مع أصدقائي بعد الإفطار لنلعب في الشارع حتى منتصف الليل. كان في حينا شجرة تين كبيرة، كنا معتادين على لعب الغميضة تحتها ونختبئ وراءها دائما. في هذه الليلة كنت ألعب مع 3 من أصدقائي، وفجأة سمعنا نحن ال4 زمجرة غريبة، فاعتقدنا أن هناك كلبا وراء الشجرة، فذهبنا لننظر، ولكننا وجدنا رجلا طويل القامة بشكل لا يصدق، يصل إلى حوالي 4 أمتار. ملامح وجهه واضحة جدا على الرغم من الظلام المحيط بنا. كان أبيض الوجه شاحب ذو لحية كثيفة جدا، وكان يرتدي معطفا يشبه ما يرتديه ملوك أوروبا في القرون الوسطى. أصابنا الفزع من ذلك المنظر، وأسرعنا جميعا للهرب من أمامه. اتجهت إلى منزلي مباشرة وأنا أبكي وأصرخ في حضن أمي، ورويت لها ما رأيت. حاولت أمي تهدئتي، وأخبرت أبي الذي أخذني إلى الشجرة حتى أرى الرجل المخيف. وهناك وجدت أصدقائي أيضا مع ذويهم يبحثون عن ذلك الرجل، ولكن لم نجد أي أحد. قال أبي ببساطة: من الممكن أن يكون مجرد رجل مجنون أو متشرد نائم وراء الشجرة. وانتهى الموضوع هكذا. مرت الأيام وقل خوفنا تدريجيا، ولكننا كنا نتجنب المرور من جانب هذه الشجرة أنا وأصدقائي. وذات ليلة كنت نائما في غرفتي حوالي الساعة 4 صباحا. استيقظت على صوت الزمجرة نفسها التي سمعتها عند الشجرة ذلك اليوم. فتحت عيني مفزوعا، فرأيت نفس الرجل يقف في زاوية الغرفة، ولكنه كان أقصر طولا من المرة السابقة، فكان ذو قامة معتدلة. هذه المرة تجمدت في مكاني، لم أستطع حتى أن أصرخ أن أستغيث بأحد من هول الموقف. كدت أموت من الرعب لولا أن أمي دخلت الغرفة ووجدتني على هذه الحال، فسألتني: ما بك؟ فتعجبت وسألت أمي: كيف عرفتِ؟ ولماذا جئت الآن؟ فقالت لي أنني كنت أملأ المنزل صراخا وبكاء بصوت مرتفع. تعجبت كثيرا، فأنا لم أصدر أي صوت. أخبرتها بما رأيت، ولكن لم يصدقني أحد. وقال لي أبي أنه مجرد كابوس، لأنني أفكر في ذلك بكثرة. ليس إلا في هذه اللحظة شعرت بجرح وألم شديد في بطني. نظرت فوجدت خدوش وجروح عميقة في ذلك المكان تشبه الكتابات. وهنا صدم الجميع وصدقوا حكايتي. قرر أبي أن يأخذني إلى شيخ الحارة، وما زادني وزاد أبي خوفا وفزعا هو أننا وجدنا أهل أصدقائي كذلك قد أحضروهم عند الشيخ وعليهم نفس العلامات. قرأ علينا الشيخ بعض آيات من القرآن الكريم، وطلب من عائلاتنا تحصيننا بالأذكار والقرآن. والحمد لله لم يحدث شيء بعدها حتى بلغت 25 من عمري، وسافرت مع أبي إلى فرنسا. ذات يوم كنت جالسا في حديقة عمومية في النهار، وفجأة سمعت الزمجرة نفسها التي لم أستطع نسيانها على الرغم من مرور سنوات عديدة. قلت في نفسي: يا ربي، ليس مرة أخرى. اقتربت من الأشجار لأرى من أين يأتي الصوت، وفجأة فقدت وعي. وعندما استيقظت وجدت نفسي في المستشفى ومعي أبي. قررت الاتصال بأصدقائي القدامى من جديد، فقالوا لي أنهم رأوا نفس الرجل كذلك، فعلمت أنه عاد من جديد، ولكن هذه المرة
كانت أسوأ بكثير، فقد كنا نراه كل ليلة فيترك على أجسادنا آثاره من خدوش وكتابات لاتينية على البطن. عانينا من آلام جسدية وكوابيس. أصبحت أخشى النوم ولا أقترب من أي شجرة أو أجلس بمفردي، وأخاف كثيرا من مطاردته المستمرة لي. ذهبت للعمرة فتوقف عن زيارتي إلى أن عدت، حتى أنني رأيته في المطار يقف بين الناس وكأنه في انتظاري، وإلى الآن لا أعرف ما الحل. في الختام أحلى الكلام بذكر النبي عليه أفضل الصلاة وأتم السلام. سبحان الله وبحمده وتبارك اسمه وتعالى جده ولا إله غيره. يحكي شاب قصته قائلا: قصتي بدأت عندما كنت أبلغ من العمر 10 أعوام. في